لو بتتفرج علينا من موبايلك او اي جهاز معاك، فالمنتج اللي بنتكلم عنه النهارده داخل فيه. ومش زي ما انت فاكر ان مصر بعيده عن مجال الصناعه، بالعكس مصر بتساهم باجزاء مهمه في بعض الصناعات الدقيقه والكبيره وبتدخل فيها وبقوه. خلال السنوات القليله اللي فاتت مصر قدرت تحمي الصناعه المحليه لمواجهه الاستيراد، ومن ضمن الصناعات دي اللي كان بيتم استيرادها بالكامل المسمار والقلاووز المسدس. وبفضل استراتيجيه الدوله وقرارات الحكومه لاحياء الصناعه المحليه، قدر المؤسسين لنصار جروب مجاهد نصار وفتحي اللو من تصنيع المسمار والقلاووز المسدس، وقدروا ان هم ينتجوا الكميه اللي تكفي السوق المحلي والجوده اللي تلبي طلبات السوق العالمي. انا ريهام فتحي اللو وعضو مجلس اداره نصار جروب. هناخد فاصل ونرجع تاني. ممكن المسمار القلاووز يبان انه مسمار عادي وكل دوره انه يربط حاجتين ببعض، ولكن لو ركزنا شويه هنلاقي ان كل حاجه حوالينا داخل فيها مسمار قلاووز، من اول لعب الاطفال للمكن للمعدات للعربيات للصواريخ للطيارات للكباري. من الاخر كده المسمار القلاووز داخل في كل كبيره وصغيره. مين بقى اللي اخترع المسمار القلاووز؟ بالرغم من ان شكل القلاووز بيعود تاريخه ل 400 سنه قبل الميلاد، الا ان اهم تطورات للمسمار القلاووز حصلت في ال 150 سنه الاخيره بس. فكرة عمل الخطوط اللولبية للمسمار بتعود للملك الأشوري سنحريب في القرن السابع قبل الميلاد، لما استخدم المسامير القلاووز الخشبية كجزء من المضخات اللي بتغذي شبكات المية لحدائق بابل المعلقة. مع بداية القرن الأول قبل الميلاد كانت المسامير الخشبية القلاووز بتستخدم بنطاق واسع جدا لعصر الزيوت والفاكهة في غرب أوروبا. ولو رجعنا للقرن ال15 هنلاقي إن كان في رسومات على إيد ليوناردو دافنشي لمكن تقطيع مسمار القلاووز. ده كله بيوصلنا إن تاريخ الصناعة دي منقسم لجزئين: جزء القلاووز اللي تم استخدامه من أكتر من 400 سنة قبل الميلاد، وجزء مسمار القلاووز اللي تم استخدامه من 400 سنة. بس في النهاية كل الباحثين بيأكدوا إن تطوير صناعة المسمار القلاووز المسدس والصامولة بيعود للثورة الصناعية اللي حطته على الخريطة كمنتج مهم جدا في قطاع الهندسة والبناء والتشييد. أول مكنة لتصنيع المسمار القلاووز كانت في فرنسا سنة 1568، وفي سنة 1641 طورت الشركة الإنجليزية هندي أوف يورك المكنة دي وتم استخدامها على نطاق واسع. صناعة مسمار القلاووز زمان كانت مرهقة جدا، لأن القلاووز كان بيتشكل يدويا، ولأن الطلب عليه كان عالي جدا مصانع كتير جدا فتحت لتصنيع مسمار القلاووز. لكن من هنا دخلنا في مشكلة كبيرة جدا، لأن كل مصنع كان بيصنع المسمار والقلاووز بتاعته مختلفة عن المصانع التانية، وبكده بقى عندنا مقاسات مختلفة كتير جدا في السوق، ودوت سبب مشاكل كبيرة جدا لمستخدمين المسمار القلاووز ولمصنعين المكن. لحد سنة 1841 قام الإنجليزي جوزيف ويتورث بحل المشكلة دي، بأن هو جمع عينات كتير من مصانع مختلفة في بريطانيا ويعرض فكرة تثبيت المواصفات للمقاسات والقلاووز للمسمار والصامولة، واللي بيعتمد على تثبيت زاوية سن القلاووز أو ثريد أنجل ل 55 درجة، وتثبيت القلاووز في البوصة وتحديدها في كل مقاس. الفكرة فعلا نجحت في بريطانيا وحاولت أمريكا تعمل زيها، وفعلا في البداية استخدموا نفس المواصفة لحد سنة 1864 لما عرض الأمريكي ويليام سيلرز إن الثريد أنجل يكون 60 درجة، وإن عدد القلاووز في المسمار تكون مختلفة حتى في نفس المقاس. وده وصلنا للمواصفة الأمريكية اللي بتنقسم لنوعين: الناعمة والخشنة أو الفاين سيريز والكور سيريز. المواصفة الناعمة بيكون الخطوط اللي موجودة في المسمار قريبة من بعض، ودي بنحتاجها لما بنكون محتاجين تماسك عالي خصوصا لو هنشتغل في عمق قليل. اما المواصفة الخشنة فدي بيكون الخطوط اللي موجودة في المسمار بعيدة عن بعض، ودي بنحتاجها لو هنفك ونربط المسمار اكتر من مرة علشان استخدامه بيكون اسهل. وكمان يفضل استخدامه لو هنعرض المسمار لكيماويات او ظروف صعبة علشان طبقة الحماية بتاعته بتكون افضل من الناعمة. لحد هنا كل دولة كان ليها المواصفة الخاصة بتاعتها، لكن وقت الحرب العالمية الأولى والثانية الاختلاف ده سبب مشاكل كتير جدا. وفي سنة 1948 اتفقت بريطانيا وأمريكا وكندا إن هم يوحدوا المواصفات للمسمار القلاووز لكل البلاد اللي بتستخدم الإمبريال ستاندرد اللي هي البوصة. وبعدها بسنين قليلة وصلنا للمواصفة العالمية للمسمار القلاووز المسدس الايزو متريك ثريد ستاندرد اللي شغال عليها العالم كله لحد دلوقتي.
ومع تطور الصناعة قدرنا نحدد قوة المسمار ونحدد خواصه الكيميائية والميكانيكية علشان نقدر نقويه أكتر باستخدام مواصفات للمعادن مختلفة ومعالجات للسطح مختلفة. تعالوا دلوقتي نشوف الإنتاج للمسمار القلاووز المسدس ونرجع تاني. المسمار القلاووز المسدس من المسامير اللي صعب جدا انتاجها لان مراحل انتاجها كتير. بتبتدي باننا بناخد الحديد الصلب الخام مرحله التخمير علشان نطريه ونقدر نشكله، وبعد كده بناخده مرحله الفسفته علشان ننعم السطح ونغطيه بطبقه تحميه اثناء التشكيل، وبعد كده بيدخل مرحله السحب علشان نقدر نوصل الحديد للقطر اللي احنا عايزينه، وبعد كده بنبدا ندخل الحديد مكان الانتاج، وده بيكون على مرحلتين. المرحله الاولى هي تشكيل المسمار او الهيد فورمينج، والمرحله الثانيه هي تشكيل القلاووز او الثريد فورمينج. المراحل ديت بتتعمل على البارد بمعنى الكولد فورميشن، فلازم المكن يكون قوي جدا علشان يقدر يشكل المسمار على البارد من غير اي تسخين. بعد كده المسمار بيدخل مرحله الهاردنينج، ودي بتبقى معالجه حراريه لزياده الصلاده علشان اخليه مسمار صلب. المرحله ديت بتبقى على 3 مراحل. اول مرحله اني بعرض المسمار لدرجه حراره 900 مئويه، وبعد كده بحطه في زيت تبريد مفاجئ، وبعد كده بعرضه لدرجه حراره 300 علشان اهديه، وبعد كده المسمار بيخش على مرحله الجلفنه او التسويد علشان اغطيه بطبقه حمايه تحميه من التآكل والصدى. احنا في نصار جروب عندنا جريدز من اول 4 و6 لحد 12 و9، وعندنا اقطار من 6 مللي لحد 56 مللي، وكمان عندنا اطوال من 16 مللي لحد 350 مللي. نصار جروب عندها إدارة كاملة للجودة اللي بيجي دورها في تقييم المسمار القلاووز في جميع مراحل إنتاجه باستخدام أحدث الأجهزة في معاملنا. خلال المراحل ديت بنقدر نقيس مقاس المسمار وقوة الشد والصلادة، وبيتم التأكد هنا من مطابقة المسمار للمواصفات والمعايير العالمية ومطابقته لمتطلبات الأداء والثقة والاعتمادية. ايه بقى مواصفات المسمار القلاووز المسدس، وايه الاختلاف من نوع ونوع، وايه هي الارقام اللي مكتوبه عليه دي؟ اولا خلينا متفقين ان مفيش اي حاجه عشوائيه في انتاج المسمار القلاووز. يعني ما ينفعش حد يجي يسالك يعني ايه 4 و8 ويعني ايه 8 و8 وتقول له اصل ده صلب وده مش صلب. ايه بقى معنى الارقام دي؟ انا هقول لكم. الرقم الاولاني اللي هو مثلا في ال4 و8 رقم 4، الرقم دوت بيدل على قوه الشد، بمعنى المسمار هيتقطع امتى. فمثلا في ال4 و8 قوه الشد 400، وال8 و8 800، وال10 و9 1000 وهكذا. اما بقى الرقم الثاني فالرقم ده بيوضح اليلد سترينث. قبل ما نشرح يعني ايه لازم نبقى عارفين ان المسمار بالرغم من ان هو يبان صلب ومستحيل يتني، المسمار دوت معمول من حديد، والحديد معدن فيه ليونه، بمعنى ان هو بيروح ويجي معايا. فانا لو ربطت المسمار هفضل اربطه لحد ما يمط معايا شويه، ولو ربطته اكتر هيمط اكتر، ولو سبته هيرجع تاني لشكله الطبيعي. زي بالظبط السبرينج او لعبه الاطفال دي، بتفضل رايحه جايه معايا ومحافظه على شكلها الطبيعي، لكن لو شدتها جامد لحد نقطه معينه هتخسر شكلها الطبيعي، وهي ديت نقطه اليلد سترينث، بمعنى لحد امتى المسمار هيتحمل الشد معايا قبل ما يخسر شكله الطبيعي او يحصل له حاجه اسمها بلاستيك ديفورميشن. وده معناه ان الرقم الثاني بيعرفنا انهي قوه شد ما نعديهاش عشان نفضل محافظين على شكل المسمار وخواصه. ودي بقى بتتحسب ازاي؟ بتتحسب ان احنا بنضرب الرقم الاولاني في الرقم الثاني. فمثلا مسمار 8 و8 بنضرب 800 في 0.8 بيدينا 640، وده معناه ان المسمار بيتقطع عند قوه شد 800 MPa، لكن بيخسر شكله وخواصه عند قوه شد 640 MPa. كل استخدام وكل مشروع والحمل اللي المسمار هيتعرض له هو ده اللي بيتحدد لنا احنا هنستخدم انهي نوع مسمار بالظبط. مش ده بس اللي بيحدد لنا احنا محتاجين انهي مسمار، في حاجه مهمه جدا وهي مساحه القلاووز. اكيد كلنا عارفين ان في مسمار قلاووز كامل ومسمار نص قلاووز. ايه بقى الفرق ما بينهم؟ المسمار القلاووز الكامل بيبقى محتاجينه لما بيكون في تنشن لود،
بمعنى ان الحاجتين اللي رابطهم المسمار بيبعدوا عن بعض بالطريقه دي، فبنحتاج المسمار القلووز الكامل لان قوه المسمار بتكون متوزعه عليه بالتساوي، وغالبا ما بنحتاجش معاه صاموله لان الفتحه اللي بيدخل فيها المسمار بتكون هي كمان متقلوظه عشان المسمار يدخل فيها بالكامل، وبكده ثبات المسمار بيبقى عالي جدا جدا. اما بقى المسمار النص قلووز فده بنبقى محتاجينه لما بيكون فيه شير لود، بمعنى ان الحاجتين اللي رابطهم المسمار بيبعدوا عن بعض بالطريقه ديت، وده بنحتاجه لان الجزء المسمن ده بيكون قوي جدا ومفيهوش اي ويك بوينت، وبنحتاجه غالبا مع المكن او الحاجات اللي بيكون فيها فايبريشن عالي، وبيستخدم غالبا مع الصاموله. في النهاية أحب أشكر كل العاملين في نصار جروب لمجهوداتهم لإنجاح مشروع ضخم زي ده، واللي من غيرهم ما كنتش هبقى معاكم دلوقتي بعلن وبقدم بكل فخر عن توطيننا لأحد أصعب منتجات الحديد والصلب، واللي كان بيتم استيراده بالكامل، ودلوقتي احنا وقفنا استيراده بالنسبة ما تقلش عن 70%، وده واضح جدا لدى المستخدمين والمنافذ الجمركية. والشكر موصول للدولة المصرية وعلى رأسها السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية على دعمه الكامل للتنمية الصناعية ودعم الصادرات والإنجازات اللي اتحققت في عهده من برامج الإصلاح التشريعي الخاصة بالقطاع الصناعي ومشروع تحسين جودة الصناعة وتنمية البحث العلمي والتطوير والابتكار وغيرها من المشروعات اللي ساهمت بشكل كبير في نجاحنا. واخيرا لازم نفرق ما بين دور الدوله ودور رجال الاعمال، يعني الدوله مش مطلوب منها انها تصنع بنفسها على قد ما دورها انها توفر لي البيئه المناسبه للاستثمار، ودورنا احنا كرجال اعمال ومصنعين اننا نطور الصناعه ونغطي احتياجات السوق المحلي ونصدر للخارج. وبكده تبقى انتهت حلقتنا النهارده، تابعونا وتابعوني على كل صفحات السوشيال ميديا. كان معاكم ريان فتحي اللو، سلام عليكم.